بغيت أكلمكم في موضوع، بس قلت بما إن معاذ جايب واحد خاص يغسل اللامبورجيني، والله توني لما جلست كذا جاني الوحي، لأن هذا مختص في غسيل السيارات اللاكجري، فقلت بطلع الروز رويس يغسلها لي، صح؟ ايش رايكم؟ يلا خلوني اطلعها له وارجع لكم شويات دقايق. بغيت اقول ثواني لكن مش ثواني، دقايق. خلوني اكلمه اشوف مستعد انه يروح. Hi, can you please clean my Rolls Royce? Okay. Do you have time? Yeah. That's good, thank you very much. Yay. مشوى لونا شوفوا على طول. ها الحمارة، ها على طول لقيتها عند الباب تبغى تخرج. يا ويح قلبي، ما يعني هي لسه صغيرة، يعني حتى معاذ وكايلي ما يحبونها تطلع. يلا هنودة. الله يجعلني فدوة. سكر باب من هنا. نعم، خلوني أقرب الكرسي. كولين أشغلها. أنا صار لازم أسوي أظافري، لازما حتما يا أخواننا. يلا الحين راح يغسل سيارتي. يلا الحين. يا روحي يا بعد عمري، وحشتوني قد الدنيا، وحشتوني بما يملأ السماوات والأرض وما بينهما، وحشتوني واشتقت لكم شوق ما له وصف ولا لحد. يا روحي غبت عنكم يوم، أعرف إن عندكم سنة تحبوني، تموتون فيني، تتجننون في شيء اسمه هند. حتى أنا والله العظيم، حتى أنا والله وعزة الله، حتى أنا أموت عليكم. عشرات آلاف هلا والله التعليقات على القصص اللي قلت إذا أنه حصل فيه الموضوع اللي فتحته، وأنه أحد خرب عليكم حياتكم بقصد أو بدون قصد. وكمان لما نزلت صورة أبو معاذ في كثير استفسارات، وفي كثير أسئلة، وفي كثير تعليقات، عارفة أنكم تنتظرون الرد عليها. طبعا أنا حارض عليكم، أعتقد أني ما راح أعرض عليكم استفساراتكم تعليقاتكم، بتكلم من جنرال، أنه قرأت، فأنا مجمعة كلام بقوله لكم. تعرفوني ما رتب لي الكلام، بقوله كده على الله وبالله كعادتي دائما. والله ما عمري في حياتي قد فتحت معكم أو غيركم موضوع ورتبت له، لأني خلاص يعني مثلا إذا حكيت لكم حكاية هو حدث حصل هو عارفه إلى آخر. بما أنكم شايفين عيوني ملونة، أكيد عارفين إيش راح أكلمكم عن العدسات ميستري من سيلفر